بكل صراحة ومن القلب خالص، لان بالفضل ديالهم وبالتعاون ديالهم وبالصبر ديالهم تنقدروا نستافدوا بزاف د الحوايج. لان بصراحة انا جربت، حاولت بانني شي حوايج نديرهم راسي واستغرقت، كان ضيعت فيهم الوقت بزاف. مثلا نعطيك واحد المثال، مثلا حاولت نطلق واحد الحملة اعلانية راسي قبل، بقيت تنبحث في اليوتيوب، تنقلب فيديوهات، ولكن كنت جربت الاولانية كانوا اخطاء وما داكشي ما مشاش عندي. فاش دزت جاني داكشي ساهل ومبسط، يكفي انني تنتبع الفيديو وتنطبق. بكل صراحة ما يزيدش انسان من راسو، ما يجتهدش بزاف، يتبع غير داكشي اللي كاين، وحتى النصائح ديال الاخوان المشرفين تتكون زوينة وعندهم تيكون الخاطر. وشكرا بصراحه، بكل صراحة تنشكرهم بزاف.